ازيكم؟ ايه الاخبار؟ خد بقى تعالى عشان جاي اكلمك في موضوع مهم جدا جدا جدا. المشكله الوحيده هي ان انا عيان، فارجوك تسامحني لو حصل اي حاجه في الصوت او لو حصل اي حاجه في زوري. تعالى بقى اكلمك في موضوع مهم جدا جدا، والحقيقه ان انا ما كانش يرضي كده. هو انا قررت الى حد ما ان انا اغير الكونتنت بتاع الشانل ديت واتكلم بطريقه عامه على الحياه اوفرول، مش هسبيسيفاي كليات وجامعات وهكذا. الحقيقه ان انا هتكلم برضه عن دول، بس هيبقى الموضوع بنظرة عامة شوية عن حياة الشباب الفترة ديت، وازاي نخليها أحسن من كده، وازاي ننهض بالأمة الوطنية إلى الأعلى، نيجي نشيلها كده على ظهرنا وننهض بيها فوق. الحقيقة إن إحنا كلنا نفسنا نبقى أغنياء، وكلنا نفسنا نبقى معانا فلوس، بس الحقيقة إن إحنا مش بنسعى لده عن طريق إن إحنا مش بنغير من العادات البسيطة اللي بتحصل في يومنا، اللي هي فعلا ممكن تغيير بسيط جدا في يومك هيفرق معاك بصورة رهيبة على المدى البعيد. لازم نشيل بعض من العادات اللي مش كويسة في يومنا، زي مثلا انك تصحى متأخر، او زي انك قاعد تلقائي على الكنبة طول اليوم ما بتعملش اي حاجة، بتنقل من مسلسل لمسلسل وهكذا. بما اننا في اجازة، فانا حبيت استغل الفترة الجميلة ديت اللي هي اصلا ما تحسهاش اجازة لان الجو برد جدا مفيش حد قادر ينزل من البيت، بان انا اديك شوية تيبس عن ازاي بكل بساطة توصل بحياتك لأعلى المراتب، تعلم نفسك وتستفاد وتطلع من الأجازة دي أحسن استفادة. وأي أجازة عامة، مش الأجازة دي بس لازم تكون أجازة بردية يعني عشان تبقى قاعد في البيت. من ضمن العادات اللي هنتكلم عليها النهاردة هما تقريبا 5 عادات، فخلينا نبدأ بأول عادة في الحاجات دي. بص بقى يا معلم، تعالى معايا كده واقول لك ليه تصحى بدري. البدري ده من الاخر هيحسسك انك عندك يومين مش يوم واحد. يوم بيبدا من اول ما تصحى الصبح، اللي هو الساعه 5 6 الصبح، او ممكن 7 لو انت يعني بسم الله ما شاء الله يعني رهيب يعني، لحد الساعه 3. يبقى انت من اول ما صحيت لحد الساعه 3 ده كان يومك الاولاني. طب يومك التاني بيبدا امتى يا ابو حميد؟ يومك التاني بيبدا من بعد الساعه 3 لحد ما تنام بالليل. هتحس انك عملت كميه حاجات اقسم بالله العظيم هتلر ما عملهاش في حياته. طبيعي يعني هتتعب في الاول في الصحيان بدري، مش عارف تظبط نومك، مش عارف، هتلاقي نفسك بتهبط من الساعه 8 المغرب اصلا، مش قادر تصحى اصلا، يعني مش قادر تكمل بقيه اليوم اللي هو التاني. فده طبيعي جدا، بس مع الوقت هتبتدي تتطور وتبتدي تنام مثلا الساعه 10 الساعه 11، اللي هو اكيد يعني مش سندريلا قوي، بس اللي هو ايه، ها. تاني حاجة من ضمن العادات الحلوة اللي أنا عايزك تغيرها وعايزك تحطها في حياتك، لازم تحطها، ودي أنا عارف إن بسم الله ما شاء الله يعني ناس كتير أوي مش بيعملوها، وهي إنك تجري. مين فينا في حياتنا ما عندوش تراك؟ من الآخر كده، تراك يجري فيه في حياتك كلها. لو قعدت تفكر 5 دقايق كده هتلاقي إن في مكان فيه تراك ممكن تجري فيه. طب قول لي فين يا أبو حميد؟ قول لي، اديني مثال. في النادي بتاعك. النادي بتاعك ما فيهوش تراك؟ طب أنت مش في النادي. في الجامعة بتاعتك. الجامعة بتاعتك ما فيهاش تراك. الشارع. والشارع ما فيهوش تراك. الشارع جميل، الناس بتجري في الشارع عادي، في الزمالك وفي التحرير وفي كل حتة. صاحب الدنيا دي كلها تراك أصلا، وكلنا عمالين بنجري وفي الآخر كلنا هنقع أصلا يعني. مش عايز أحبطك يعني، بس شد حيلك. لازم تجري في اليوم مدة لا تقل عن نص ساعة علشان تحسن من اقل حاجه حالتك النفسيه، تبتدي تفكر مع نفسك شويه وانت بتجري. طب انا فين؟ طب انا عملت ايه النهارده؟ طب انا عملت حاجه مفيده ولا لا؟ طب انا ايه؟ طب مش هنظبط الجي بي ايه؟ طيب مش هننزل الشغل؟ ده الكلام اللي انت عارفه. طبعا هو بيحسن الدماغ بطريقه حلوه جدا، بيخليك احسن في مذاكرتك، وبيخليك احسن في تركيزك وفي تذكرك للحاجات اصلا وانت بتذاكر في الامتحان، بدل ما تقعد تفتكر لي في الامتحان الترندات والميمز والاغاني بتاعت شحت كاريكا. طبعا ما طلعتش من 2013، بس يعني معلش سامحني. حاجه كمان، وهي ان هو هيساعدك تحس انت والناس اللي حواليك ان انت هيلسي، وتحسس الناس اللي حواليك ان انت هيلسي من غير ما تقول لهم. يعني لو لما تنزل كده ستوري انت بتجري مثلا، تلاقي فيه سبورت كده بيجيلك جامد ومش عارف ايه وايه الحلاوه دي، وجريت يا لهوي جريت 8 كيلو، يا لهوي جريت 7 5 كيلو، جامد قوي، انت جامد قوي. حاول تروح الجيم يا برنس. طبعا لو قعدنا نتكلم من النهارده لحد بكره عن قد ايه الجيم مهم للهيلثي جسم وللاكل وحالتك الصحيه والنفسيه والاجتماعيه، وبص كل حاجه ضربه، كل حاجه ضربه هناك، انك بتحسن من جسمك وبتحسن من حالتك الصحيه، اللي هو جري ونشاط وبتاع ومش عارف ايه. تروح تشيل شويه دمبلز كده، تحس انك مثلا لو انت مجروح بقى متضايق، الدنيا كلها جايه عليك، مثلا مديرك في الشغل جاي عليك، الامتحان هيجي صعب ولا جه صعب ولا درجتك وحشه، تروح هناك بقى تشيل وزن كده، ايوه متعصب جامد قوي، تطلع كل الطاقه السلبيه اللي جواك جامد. انا رهيب في السكتشات يعني، محتاج اعمل سكتشات الفتره الجايه. عارف كده احساس المنتصرين؟ فانت هناك بتحس انك منتصر، اللي هو انا دلوقتي مثلا اتنفخت في امتحان، او اتنفخت في الماده الفلانيه، او اتنفخت في الشغلانه الفلانيه، هناك بقى شيل بقى كده. انا اسف ان عملت الموضوع ده كذا مره يعني، بس بحاول اوصل المعلومه والله. رابع حاجه بقى، عشان احنا برضو طولنا في حوار، اسمع برودكاست.
بص يا معلم، في فيديوهات كده على اليوتيوب، اكيد انت عارف البودكاست، بس في فيديوهات كده على اليوتيوب اللي هو بيبقى شويه ناس قاعدين بيحكوا حكاوه ولا بيتكلموا شويه شاي كده وبتاع. الناس دي بتتكلم بيبقوا غالبا اكسبرتس في مجال معين، لو هو مثلا ديني او لو هو بيزنس ممكن وايز، ممكن تتفرج على فيديوهات بيزنس مثلا، او فاينانس او سياسه او كل المجالات. كل البودكاست موجوده، وفي ابلكيشن اسمه جوجل بودكاست، تقريبا اسمه جوجل بودكاست مش اكد، بيذيع ايه بيذيع دي في كل الفيديوهات، اوديو وفيديو عن البودكاست زيت. برضه مش متاكد من المعلومه ديت، بس هو موجود يعني، روح دور عليه. طب معلش، انا اصلا ليه اسمع بودكاست؟ عشان بتلم كميه نولج رهيبه في فيديو واحد. هو طبعا الفيديو بيبقى طويل، بس لو بتسمعه بقى في المواصلات، ممكن تسمعه مثلا في طريق معين، لو انت رايح مثلا جامعه، رايح شغل بتاع الصبح بالليل، هتستفيد كميه نولج رهيبه احسن من الاغاني اللي تقعد تسمعها في الريبيت ديت وانت اصلا يعني ناسا كتير. هتنمي عندك مهارات كتير الحقيقه. من ضمن المهارات ديت ممكن مهارة إقناع الآخرين بالمعلومة، لأن هما بيحاولوا يقنعوك بالمعلومة، فأنت هتكتسب المهارة ديت لو اتفرجت عليهم بصورة كافية شوية. طبعا يعني الوظيفة الوحيدة اللي بتعملها في البودكاست أصلا هو إنك بتسمع، فهتنمي عندك مهارة السمع، إنك بتقدر تسمع حد، تسمع حكاية معينة، فمش هتزهق من الكلام يعني، وهكذا يعني. محتاج بس إيه، إنك تعملها بصورة دورية، هتوفر عليك كتير قوي. وفي ناس اصلا بتحب تتفرج على الحاجات دي اكتر من قراءة الكتب وهكذا، وهي فعلا بديل يعني، بس طبعا ما يرجحش قوي لان القراءة كده كده تكسب يعني. خمسة، وهي اخر حاجة، هو سبتها للاخر عشان هي طبعا اهم حاجة، بس في نفس الوقت هي جديدة بالنسبة لي ولسه انا بعمل فيها، عشان كده هي اخر حاجة. ليا صديقي العزيز واحد كده بصراحة يعني ايده تتلف في حرير، اسمه يوسف جمال، ولسه عامل يوتيوب شانل دلوقتي. هو صديق عزيز ليا من زمان جدا. قال لي نصيحة من دهب، بالمناسبة يوسف الشانل بتاعته تحت، تشيك عشان ايه بقى، ماشي لسه بادئ وبيعمل فيديوهات احسن مني اصلا، بس يعني دعم بقى، فاهم، دعم وكده. قال لي نصيحة الحقيقة ان انا اكتشفت ان هي مؤثرة جدا، واكتشفت ان انا ممكن اكون بعمل بيها من فترة، بس مش بعمل بيها يعني، مش معترف بيها زي ما النصيحة هي انك تكتب اي حاجة تيجي في بالك، اي حاجة، اي فكرة، اي مشروع، اي فيديو، اي بتاع، اي حرفيا. لو جالك تمرين الجيم في بالك اكتبها، لو جالك اي حاجة تعملها في يومك اكتبها، في نوتس، في نوشن، في اي حاجة ممكن تفتحها بعد كده وتشوفها. ده بيغير الوضع وحرفيا جيم تشينجينج، لانك بكل بساطة هتلاقي انك بعد اسبوع، اسبوعين، ثلاثة بتفكر في السؤال اللي اجابته موجودة عندك في النوتس. يعني مثلا انا عايز افتح مشروع، تفتح النوتس تلاقي انك جالك فكرة مشروع، هوب ضربك كده وانت قاعد في الميكروباص، يا نهار ابيض مشروع جامد جدا هيحقق ملايين، وتحس ان هي دي الفكرة المنشودة، وهي دي اللي هتشتغل عليها الفترة الجاية، ولو اشتغلت عليها ممكن فعلا توصل وتبقى فكرة حلوة. فهو من الاخر كده نظام بيعمل على ميكانيزم البرين ستورمينج بطريقه غير مباشره، فبيخليك تبرين ستورم، بس اللي هو ايه، انت في اوقات غير مباشره بتيجي تضرب الفكره كده، شفت حاجه في الشارع مثلا اديتك وحي فكره معينه، فده اللي خلاك انك تكتبها في النوتس، وده اللي هيفرق معاك بعد كده في انك تفتح شركه، او انك تعمل ابلكيشن مثلا لو انت بتعمل ابلكيشنز، او انك تعمل اي حاجه في حياتك يا معلم. يعني مش شرط حتى حاجات كبيره كده، ممكن تكون حاجه صغيره خالص، ممكن تكون عاده، ممكن تكون حاجه نسيها فيها تنساها اكتبها، اي حاجه اكتبها على الموبايل، لان دي الوظيفه الوحيده تقريبا الحلوه للموبايل، بخلاف ان احنا نكلم بعض. الباقي طبعا انت عارف اللي هو ايه، كلام ملوش لازمه. طبعا انك تتفرج على دي حاجه يعني اهم حاجه، لازم تتفرج، دي اهم من ان انت تكلم اي حد اصلا. بس ده كان فيديو صغير لذيذ انيق، اتمنى ان هو يكون عجبك. حاول تغير شويه من الستايل، ولو واخد بالك لو غيرت من القعده شويه، يا رب تتبسط بقى، عشان يعني يا رب تتبسط. ويا ريت تفولو الانستجرام عشان ساعات بنزل عليه حاجات حلوه، وبنزل عليه ريلز كده كده بقى من يومي بقى والحاجات الجامده دي.